العراق هو بلدنا، احنا لازم نبرز اهمية ودور ما منشور ما ننشره في الويكيبيديا العراقية من معلومات، سواء كانت تاريخية، ثقافية، اجتماعية، علمية. نبرز للعالم بان العراق هو ما زال بخير وما زلنا احنا نبحث ونطور نفسنا. اساهم مثل شعار الويكيبيديا بالعراق، اثراء الانسانية.